من جهد لكي نقدم لكم وطنا مختلفا، وطنا يليق بالإنسان المصري صاحب التاريخ والحضارة والثقافة. أيها الإخوة، إن السياسة برجالها وأحزابها هي أداة الناس في خدمة المواطن، ولقد آن الأوان لشعب مصر أن يختار رجالا قادرين على حمل الأمانة، جديرين بتمثيله تحت قبة البرلمان، أمناء في النيابة عن الشعب في التشريع ومساءلة الحكومة والرقابة على أموال هذا الشعب، قادرين على مواجهة الفساد والرشوة والمحسوبية. أيها الإخوة، إن الوفد بتراثه الوطني العظيم وثوابته التي لم تتغير ورجاله الأوفياء يطرح برنامجا يتضمن إصلاحا يفرض نظاما ديمقراطيا حقيقيا يجعل الشعب هو السيد، نظاما ديمقراطيا حقيقيا يجعل الشعب هو السيد وهو مصدر السلطات، كل السلطات. نظاما ديمقراطيا يقوم على أسس التعددية السياسية والفكرية واحترام حقوق الإنسان وحرياته وتداول السلطة. إن الإصلاح الاقتصادي والديمقراطية وجهان لعملة واحدة، ولذلك لما نتكلم عن إصلاح سياسي البعض يقول إحنا عايزين لقمة العيش، أنتوا بتكلمونا في الديمقراطية والإصلاح السياسي. لا، ده الديمقراطية ولقمة العيش وجهان لعملة واحدة. التنمية الاقتصادية لكي تتحقق تحتاج إلى مؤسسات مالية قوية، تحتاج إلى شفافية ورقابة شعبية ومساءلة سياسية، تحتاج إلى قضاء مستقل وإعلام مستقل وصحافة حرة، تحتاج إلى تداول السلطة وعدم احتكارها. لقد أصبح السبيل الوحيد لنهضة مصر ورخاء شعبها والحفاظ على خيراتها وضمان قوتها وعزتها هو إقامة نظام ديمقراطي يعترف بتداول السلطة. أيها الإخوة، للوفد برنامج قادر على تحقيق العدالة الاجتماعية وحسن توزيع الدخل وتقريب الفوارق بين الطبقات. لدينا رؤية لإعادة الاعتبار إلى فقراء مصر بالتوسع في برامج تخفيض الفقر، ونعلم كيف ندبر الموارد اللازمة لتنفيذ تلك البرامج. نعرف كيف نواجه البطالة وكيف نخلق فرص عمل جديدة مع إقرار نظام تأمين البطالة الذي يمنح المتعطلين عن العمل والقادرين عليه تعويضا شهريا مناسبا. عايزين نعمل بوابات تمنع دخول الرق والطار والحاجات دي في المؤتمرات، لحسن صعب قوي الرق ده. ايه ده يا استاذ مختار؟ صح كده يا باشا. خليك انت مع رامي، خليكي مع رامي انت. خليكي مع رامي. لدينا برنامج الناس تعبت من الوقفة، في ناس واقفة خلي بالكم وتعبت، فادونا فرصة نخلص بسرعة. ماشي. هتافات كورة يا كابتن طاهر، كابتن طاهر أبو زيد. هتافات كورة دي. لدينا برنامج لتوفير إعانات شهرية. لدينا برنامج لتوفير إعانات شهرية للمعاقين وذوي الاحتياجات الخاصة الذين لا تتوفر لهم فرص عمل ولا يوجد عائل يرعاهم. لدينا برنامج لتطوير نظام الدعم المخصص للمواد الغذائية
بحيث يصل لمستحقيه وبالقدر الكافي الذي يتناسب متطلبات الحياة الكريمة. لدينا برنامج لمكافحة الجوع وسوء التغذية الناتج عن الحالة المتدنية التي وصل إليها مستوى ونوعية الغذاء المتداول في الكثير من محافظات مصر. لدينا برنامج، ولما بقول لدينا برنامج يعني رؤية وآليات لتدبير الموارد اللازمة لتنفيذ هذه الرؤية وليست مجرد أفكار أو أماني. لدينا برنامج لتحسين الرواتب ورفع الحد الأدنى للأجور على المستوى القومي بما يتناسب مع نفقات المعيشة، مع وجود الآليات اللازمة التي تكفل تحقيق التوازن بين الأجور والأسعار وإعادة النظر في الرواتب بصفة دورية. مش ممكن يظل العلاوة أو المرتب ثابت على مدار 20 سنة بحيث أن الأسعار بتزيد كل سنة زيادة، فلا بد أن يكون هناك آلية كل سنتين أو 3 أو 4 لإعادة النظر في الحد الأدنى للمرتب بما يتوافق مع مستوى المعيشة. لدينا برنامج أيضا لتطوير نظام التأمين الاجتماعي بما يلزم الدولة بنظام تأميني عادل يشمل جميع المواطنين ويضمن توفير معاشات لكبار السن الذين لم يسبق لهم الاشتغال بوظيفة منتظمة أو في الحكومة أو القطاع الخاص. لدينا برنامج لتحسين الخدمات الصحية والعلاجية وتطوير التأمين الصحي وإقرار القانون للتأمين الصحي الاجتماعي الشامل لجميع فئات المجتمع. فالعلاج المجاني والكريم واللائق هو حق وليس منحة أو تفضلا، حق كفله الدستور وكفلته كافة المواثيق الدولية لحقوق الإنسان والتي وقعت عليها مصر. إن للوفد برنامج متكامل لجعل مجانية التعليم واقعا وليس شعارا. وبالمناسبة يعني هقول لكم حتة تاريخية، لأن البعض النهارده بيروج إن الوفد بيسعى لإلغاء مجانية التعليم. أنا عايز أقول إن الوفد هو الذي أقر مجانية التعليم قبل الثورة. مجانية التعليم الابتدائي أقرتها حكومة الوفد عام 42، وسنة 50 صدر قانون مجانية التعليم الثانوي، وكان الدكتور طه حسين وقتئذ هو وزير المعارف الوفدي، كان وزير التعليم الوفدي وصاحب المقولة المشهورة التعليم كالماء والهواء حق لكل مواطن. طلبة الجامعة هذه السنة من سنة 50 لسنة 52 تم إعفاء 85% من طلبة الجامعة من المصروفات، وكان مقرر في موازنة حكومة الوفد سنة 52 إقرار مجانية التعليم العالي. وبالتالي إحنا أصحاب مجانية التعليم، ولكن أي مجانية؟ المجانية الحقيقية التي خرجت علماء أمثال أحمد زويل وفاروق الباز والعظماء الذين تخرجوا في ظل مجانية التعليم. وبالمناسبة كلنا اتعلمنا في ظل مجانية التعليم، وكان تعليم حقيقي، ما كانش حد فينا بياخد دروس. لدينا في الوفد رؤية لتحسين المنظومة التعليمية بدءا من المدرسين ورفع كفاءاتهم وتحسين أوضاعهم المالية، مرورا بتطوير المناهج الدراسية والمدارس وتجهيزها بما يوفر مناخ تعليم صحي، وانتهاء برفع مستوى أبنية المدارس الحكومية وتوفير مستوى آدمي من المرافق الأساسية بها. لدينا برنامج للقضاء على العشوائيات التي يعاني منها أكثر من 20 مليون مصري في أكثر من 1200 منطقة عشوائية. عندنا 20 مليون مصري بيعيشوا في مناطق عشوائية يتعرضون فيها لكل مصادر الهلاك والخطر. أيها الإخوة، لدينا قدرة على أن تستعيد مصر دورها المحوري وتأثيرها الحقيقي على الساحة العربية والإقليمية الدولية. لدينا قدرة على التصدي للعربدة الإسرائيلية في المنطقة وعدم التزام إسرائيل ببنود معاهدة السلام وملاحقها.
عدم التزام إسرائيل ببنود معاهدة السلام وملاحقها، وضرب عرض الحائط بقرار الأمم المتحدة، وعدم اكتراثها بما يصدر عن المجتمع الدولي فيما يتعلق بحقوق الشعب الفلسطيني.